نبدأ الأمسية الثانية من مهرجان أثير للشعر العربي مع شاعر المقاومة العراقية. بهذه الكلمات وصفت الصحافة الأردنية شاعرنا الذي شاكس بقصيدته القوى التي حاولت سرقة شعلة النور من يد بغداد الحضارة، ودفع ثمن ذلك غالياً، وكاد أن يفقد حياته عندما تعرض لمحاولة اغتيال عام 2008. ترجمت قصائده إلى لغات عديدة، منها الإيطالية والألمانية والإنجليزية والكردية، وتناولت تجربته الشعرية الدراسات والبحوث والأطاريح الجامعية بشكل منفصل أو مع جيله السبعيني، من دواوينه: سلاما أيها الفقراء، وشتاء عاطل، وإكليل موسيقى على جثة بيانو، وبروفايل للريح، ورسم جانبي للمطر. إنه الشاعر جواد الحطاب. كنا نشد الأرض خلف ظهورنا ونسير حتى تتعب الغايات. للآن لا كتف حنى، لا قامة مرقى السفائن هذه القامات. نتحدث عن المدن الباسلة، ولا بد أن أقرأ الفلوجة، المدينة التي صنعت تاريخاً عراقياً بمقاومتها للاحتلال الأمريكي في بدايات احتلال العراق. طوال 6 أشهر من القتال اليومي قاتل العراقيون الفلوجيون بأسلحتهم البدائية البسيطة أفخم ماكنة حربية أمريكية. الأمريكيون عزلوا مقبرة المدينة التي تقع خارج الفلوجة عن الأحياء، فاضطر الأهالي لدفن قتلاهم بملعب المدينة. هكذا تحول ملعب كرة القدم إلى شواهد وأسماء. القصيدة اقترحت أن تتحول إلى مباراة كرة قدم بين فريق محلي أهل الفلوجة وبين منتخب هو يشبه المرازيل بكل إمكانياته. نصفنا أطفال حفاة من دون فانيلات، والأرقام على عجل كتبت فوق الظهور العارية. كان خصومنا يرتدون الدروع الواقية مثل فريق شعبي يواجه البرازيل. شرط الحكم بالمدية دائرة أوقفنا فيها. لم يشر الحكم إلى تسلل السمتيات، لم يشهر البطاقة الحمراء بوجه الدبابات. أوقفنا في الدائرة الانشوطة وأعلن بداية الكابوس. لم نبصر على دكة احتياطنا حلزونا أو حدأ، لم نبصر سوى شواهد فوقها أرقام. دكة احتياط أم جبانة موتى؟ ساحتهم ثكنة، ساحتنا ريح.
أحصينا مسراتهم بهز شباكنا فمزقنا الشباك، وبتصميم الفلاحين على صد الفيضان عضضنا الأرض. لا ترفعوا عيونكم إلى السماء، أحداقنا التي تضيء، النجوم ال50 في العلم الأمريكي مطفأة. فسد الهواء في الملعب. هذه ليست كرات، هذه قنابل ليزرية. أضع رأسي على ركبتي وطني وأبكي. السلام عليك فلوجة الضمر الولودات، من أجلك خبأنا الفجر بحنجرة الديك. فيممي ظهرك الحائطة، عند منعطف التراويح يتمترس القناصة. دقة إصابتهم في الليل لا تعني أنهم زرقاء اليمامة، فالمسدس أعور لكنه ليس ذا عين كريمة. فسد الهواء في الملعب، فسد الهواء في الملعب، مراقب خط مرتشون وجمهور محنط على المدرجات. أيتها الفضائيات أوقف التصوير قبل أن تطلق صافرة النهاية، نريد أن نبول على شرف الحكام. التماثيل. في ظلال التماثيل الشمس وقت الظهيرة تأتي بأطفالها وتنام في ظلال التماثيل. في ظلال التماثيل تكبو المساءات، قبعة الشمس تسقط والليل يسكنها قوقعا. والتماثيل الفضاءات مرعا لها، والرياح بأسنان محراثها تفتح الغيم صوب التماثيل. والتماثيل يا مرمرا شكل تاريخنا، يا طفولاتنا باب ألغازها انفتح. والتماثيل بول الكلاب، التماثيل نوم السكارى، التماثيل سوق الثياب القديمة، بيع القنان النفايات. كم سخر الصيف من درعها المطري، والشتاء تهكم من عريها. والتماثيل مشغولة غير آبهة بالكلام، العصافير تتزاوج في أذنها، والريح تربط أطفالها في الضفيرة، بيضاء لامعة ووحيدة. ظنها اللص آماله فاستعد لها، واستراب بها العاشقون، ولكنها غير آبهة بالظنون. ترى وتفكر، تراقب فجر اخضرار النجوم على الماء. إن الحياة تظل البهية، فالسماوات تبارك بالطين أقدامها الحافيات. في الهدوء، في هدوء الهدوء، في سكون الشوارع تمشي التماثيل مسهوة، فالتلاميذ كل صباح يخطون في صخرها درجات امتحاناتهم. قصيدة مشاكسة. كل من عاشر امرأة دون إذن عدوي. قرار. كل من عاشر امرأة دون إذن
عدوي. كل من عاشرت رجلا ليس يشبهني خائنة. كل من عاشر امرأة دون إذني عدوي. كل من عاشرت رجلا ليس يشبهني خائنة. أنا ود الإله على الأرض، معجزتي إنني بالمحبة أغوي الحياة. لي كل النساء فقط، وللآخرين الذي قد تبقى من الكائنات. شكرا.